عبد القادر، هاي داك عبد القادر عمر قويطن، ها عمرات الدنيا وباقي البشر ماجي. انا ديت عبد القادر، عدلت التكيكه. من التكيكه داتها اخي حسن. هذا الشيء على الجمار، على العافيه. على واد. مزيان صح. والله. انا عبد القادر، عبد القادر طلع بالمسه، طلع بالكراسه، طالعين بالثقال. فين مشى هذيك العائل من العنصر، هذيك العائل مونكلي، فين مشى مونكلي؟ انا الماء قليل، ما بقاش فيهم الماء، البيوره ما فيهمش والو. دابا عرفتي شحال خصو يمشي حتى القلة يجيب الماء. طلعنا واحدة تبقى طلع بالثقال، الحديد ما كيوصلش لهنا صغير. بقى حد كيطلع الحديد ديالو واخا كبير مكرفصه، ديك الطريق غير الدخلة راه مكرفصه الدخلة. عرفت يا الدولة، لا حول ولا قوة الا بالله. قاسم ها الصياد ديالنا مسكين قاسم، ها هاتي الليلة كيصطادو. هاي داك ودي قاسم، هاي داك اجي ليد هنا، اجي. قاسم قاسم، ها الحبل، ها الحبل، ها الحبل، ها الحبل هنايا. فهمتي؟ ها قاسم، فهمتي، عاود ماشي. ها قاسم، قاسم اش مخبي تما الكتلة مضخمه صاحبي. الله على قاسم، كيف الاحوال؟ بخير. مزيان. بيت الليلة كترسو باقي ما نعسو ياك. كنتو لينا بني ادم بيت. قادر قال لك اجي اجي، هاد الجريوات ايوا صافي. ها السليقيات، عيط عيطنا الجريوه، عيط عيط له، ربطهم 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 هادو السلاق ديالنا. ها جاعهم ساكن، خصك تعطيهم الخبز ياكلوا. جبرتو قاسم شي قلان شي لرناب، غير الثعلب كاين ياك. الثعلب يا صاحبي مهرق ياك. الصباح جبت رافيده وتسيبو رافي الثعلب ديك الخوه رافيده. ثم خرج مشى داوها على الكده، رقاب على الكده. والأرنب ما جبرتوش؟ واحد القلان رافينه ومعمر في ديك الشقره. حجره. وكقلت له جيب النمسا قبل. اش كيقولوا الواحد؟ هنا نعيطوا لكم ما كيشبرش ال réseau هنايا. هذه فلتات. كرقبتي اللي ال réseau، كعيطتي قبل ما نجيو نجيبوا النمس. هذيك الساعة كتغدينا بها، تغدينا بها. لا العظيم ما ايوا فيها خير، خليه يولد عاود. الارنب عاود فلتاتو من دوق هذيك الجرويه. يا فين؟ حتى لا مشيتو حتى نوض جرجور. صاحبي حتى من دار الحجر. يا تبارك الله. تينا عبد القادر وحمور. قال لي الدرب تما. حمور. ما مشينا كلا. داك الولد من العنصر. الدرب ما كاينش. ما كاينش ايوا. شي يعني. ها؟ غير رجع. هاي داك حطبتي ياك. العواد موجودين هنايا، العواد موجود. العواد موجود شوية. راه قتلنا بهذيك الباف تما ما خلانا. هلا خذ راحتك. السلوقية هذه دلرنا. دنيا عمرها هنايا مخلطة. شوفوا نعملو الإشهار لهذاك الولد، عمل هيدا واحد الحوينتة، كانت الدنيا تجفف هنا، دابا الناس كيجبروا ما يشريو الماء السمو. يبغى يطلع فحص المر إن شاء الله، دابا يطلع الثقل. كاين الحاجة الأساسية هنا كتباع، أنا نصور لكم. كدبرتي غير شي من درج البحر صح. عمو ها شنو عندك هنا؟ الماء ياك، عملوا لك الإشهار. ها اللي بغى يطلع فحص المر مرحبا به. نعملوها لك اليوتيوب. عندك التمار، عندك كيكاس، عندك بيبا، مشروبات، السومو، كل شيء موجود هنا إن شاء الله. باقي عندك السلعة ولا؟ ها؟ باقي عندك السلعة؟ ولا غير هادشي اللي كاين؟ شنو اللي كاين باقي؟ كاين اللي بغى طواجن، اللي بغى شي حاجه. حتى الطواجن وري مرحبا صاحبي، نعملوا لك الاشهار. شنو عندك؟ اللوبيا؟ لا والو، كاين الدجاج. جداد؟ آه. يا طواجن جداد. آه. مرحبا به، اللي بغى يطلع ما يطلعش الثقال ويجي. كاين جداد، كاين خير موجود. شي ايامات كان جفاف هنايا، كان الماء ما تجبروش، الماء في البيوريه. دابا البيوره كاملين صافي، ما فيهمش الماء. إيه. هذا فحص المار، طبيعة فحص المار، ضواحي تطوان. ها طلبة المدرسة عاملين الرحلات، كيطلعوا بسبرينتيرات. هذيك الترقيبة عاود كترقب واحد المنظر عجيب تما. من بعد نطلعو نصوروها تما. البيورة البيورة، الماء قليل، الشتا قليل هاد العام. باقي البشر طالع لهنا، الطلبات. كعملنا الإشهار للدراري الأصدقاء ديالنا، دبروا على راسهم. ان شاء الله هذا المشروع يخدم. كيبيعوا ويشريو تما مع الطلبة، طلبة الرحلة. راه يا اخي فين مشينا نركبو الجهاد، اش كطلل على الجهاد الكوف بيين. انا ماجي. شريبات هاد جرايا اخرين، هادو تحمور يا حتى هذا مزيون. هاد الصدوقي الكحل، لا انت يا صدوقية بلا عاد الكلاب خص غير. ايوا مشي مشي يلا. ها البشر تبارك الله جم. ايوا ماشي كاملين يعرفوا هذه، ماشي كاملين. من يطيبوا الطويجنات وهادي عيط لي باش نوري لهم الطواجن طايبين الله يسهل ما صعب. الناس هاي الشيء اللي كتبغي تبقى الحاجة واجدة بلا ما تجي تقال وطيب، يجيو غير يتساراو مع راسهم. حجرو سراق الخبيزة شي واحد دبر على راسو. ها واقسم مع صاحبك. ها منين جبتيها؟ منين جبتيها؟ سرقتيها يا انا قسم مع صاحبك راهو. منين لقطة؟ وقيلا من هذيك القيطون يا هذا. شحال عافية باش نطيبوا الطواجنات. جبتو الفحم يا يا منين سرقة هذه؟ من هذيك القيطون وقيلا. هاو قبل تجيب وحده لما هذا سرق الخبز هذا ماشي. هايدا كان مبارك دبر شي خيمة، قول له يعطيك شي خيمة. اعطيله عنده موجودين عبد القادر. عمل شي خويمة هنايا ودبر شي كريسيات وشي مساس. المشروع ان شاء الله في المستقبل. دابا يوم الربيع يخدم. هذيك مرة أخرى هضرنا عليه mais قصرنا الليل. هذه فكرة مزيانة. يخدم إن شاء الله. يا مبارك، أنا الله يبارك في المشروع. هاي أنا كل شيء موجود قبل صورناهم، نعاودو. ها الماكلة موجودة عاود تبارك الله، بدات كطيب الماكلة. ها الماكلة طويجنات. السلام عليكم اخوان، كيف الاحوال؟ مزيان والله العظيم. لا نورتوا هاد فحص المر ما شاء الله. كان جفاف هنايا، ما كان لا ماكله لا نعمه. دابا نتوما نورتوا الدنيا، الله يبارك في هذا المشروع. دابا هاد الطاجين هذا الشطون ياك؟ هذا الشطون. هذا شحال عملتوا له الاثمنه؟ 5000 فرنك. 50 درهم. 50 درهم. درهم باش يعرفوا حتى الناس 50 الداخليه، عرفت؟ 50 درهم. هذا؟ هذا 3500. هذا 35 درهم. 35 درهم. وهذا؟ 35 درهم. عري نشوف الطاجين عاود الشطون. الشطون. كتسمى حتى هو 35 درهم. 35 درهم. وكاين والجداد؟ ال ration ديال الدجاج 35 درهم، 30 درهم، شحال ما. على حسب ال ration. حسب تفصيل. صافي واخا، الله يوفق في هذا المشروع ان شاء الله. واللي خصو شي حاجة يعيط. اللي خصو شي حاجة يعيط قبل، مثلا ولا طلع السبت يعيط الجمعه، يعيط الجمعه، ولا طلع السبت ولا يطلع الحد يعيط السبت، ياك؟ بالي. ورا الرقم ديالك. 06 54 75 40 32. والنمره ديالك محمد انتينا؟ 06 91 00 92 38. صافي ان شاء الله اللي بغى شي حاجة بالطلب، السردين يكون ان شاء الله على الشوايه، هذا كيمشي هو الخبز ديالو، ياك؟ صافي ان شاء الله. حتى الشليطه، حتى الشليطه عاود الثمن ديالها ولا حتى هي مدخله كل حاجة والثمن ديالها عاود، ياك؟ ان شاء الله غير من عملتو دابا هذا المشروع كل لا غلا على مسكين، كل شيء رخيص. يا خور يطلع بحالو على الدرويش. دابا يا خور يطلع بلا ما يطلع لا تقل لا والو، يطلع غير فليسات معاه على حسب الطريق، المواصلات ما كاينش اللي عنده دابا اللي عنده تقال هادي. كاين الدراري. كاين الدراري كيطلعوا على البهايم. اللي بغى يبات مرحبا به، الناس كيباتوا هنا بالقياطن، ياك؟ كلشي اللي بغى يبات يكون خير ان شاء الله. الله يوفق هذا المشروع ان شاء الله. ان شاء الله سي مبارك، هذا حنا اللي طيحنا هذه الفكره، حنا ربيتين لين وقلنا له زعمناه ان شاء الله. خيمة مبارك تنتينا هو بيدك معاهم في هذا المشروع، ياك؟ ان شاء الله. دابا هذه المسائل هذه كل حاجة الاثمنه ديالها هنايا. الماء عندكم، ياك؟ الماء. واش الماء د العين ولا د العنصر؟ العنصر د هنايا، يا كبيرة مثلا شحال كدعم؟ كبيرة 8 دراهم. وهذا الماء اللي كاين في البيوره ما صالحينش الشرب هنايا، هنا شي 7 ولا 8 د البيوره. دابا ما صالحينش حتى يطيح الشتا. حتى الشتوى كيكونوا صالحين. دابا ما طاحتش الشتا، دابا الشتوى والشتا قليله. دابا الشتا قليله. وفي السخانه عاود كيكون الجفاف هنا. في السخانه كيكون كاين. كيكون كاين ولا طاحت الشتا. وهذا الشيء هذا كل واحد الثمن ديالو. عندكم هنايا التمر، عندكم هنايا السومو العصير، هنايا البيبا، هنايا كتسمى كيكاس. الخير موجود، ماشي بحال مرة أخرى طلعنا جبرنا الجباب. والله يوفق في هذا المشروع إن شاء الله. ها؟ ها؟ صور هذا. الدراري د الحومة هادو ما عاود، يا ما شاء الله. والله يوفق ربي في هذا المشروع إن شاء الله. مبارك. محمد. انا ودي اخي عبد القادر، كيفاش هذيك الكاميله مشحره؟ محسن ديالنا، الله يا ودي محسن ديالنا قديم معنا في اليوتيوب، قديم معنا في ايام رمضان. انا كاميله مشحره ما شاء الله. شحال عملتي جدادات تما؟ جوج. انا فروج هذا. فروج، وفين اخرين؟ باقي 4، باقي 3. شويوه. شويوه. مزيان. الخير موجود الحمد لله. هذا على الفحا هذاك الشيء، على العواد الطبيعي. اذا بغيتي تبقى بصحتك. على الماء الطبيعيين والعواد الطبيعيين. والسحار نعم سيدي. ومحسن طبيعي عاود بلدي ديالنا عاود. عرفتي كيفاش كيطلع في الحجر ولا؟ هذا هو اللي صاحبي كيفاش كامل، انا هو محسن. محسن موراه ريان. وكيفاش كيطلع في الحجر تبارك الله، عرفتي ولا ما؟ الهضرة الهضرة. الرجولة من الطفولة، هذا الرجولة من الطفولة. دابا المحسن. المحسن العبد. الله يا ودي. هنايا معنا فحص النهار، عرفت؟ قاسم راه قاسم معاهم مسكين فيه النعم. ميت ليلة كيصاد عاود، عرفت؟ ميت ليلة مسكين كيصاد. عنده 100 سنة. باقي صغير ما عرفت.